السلام عليكم إخواني أخواتي، كنتمنى تكونوا ألف خير وعلى خير. اليوم جبت لكم بمناسبة هذا الموسم اللي كيكون فيه المندرين أو الطنجرين. جبت لكم واحد التحلية باردة يعني بسيطة، ما كتحتاجوش أنكم تستعملوا الفرن نهائيا. هاد التحلاية هادي كتجي لذيذة بزاف، ويعني حتى المنظر ديالها والشكل ديالها يعني كيف كتقدموها للضيوف ديالكم بواحد الطريقه جميله جميله بزاف. غادي نبدا معكم اخواني اخواتي مقادير ديال هاد التحليه او الديسير على بركه الله. غادي نحتاجو جوج ديال البنانات، ما يعادل 120 غرام. غادي نحتاجو 5 ديال المندرين. غادي نحتاجو 200 غرام ديال الكريم تشيز. غنحتاجو 100 غرام ديال البسكوي، يعني اي نوع تاع البسكوي نتوما كترتاحوا ليه. غادي نحتاجو واحد الملعقه كبيره ديال الكاكاو، وغادي نحتاجو العسل. هادو هما مقادير ديال هاد الديسير او التحليه، يعني بساطين ماشي شي حاجه كثيره. قبل ما نبدا معكم اخواني اخواتي طريقه تحضير هاد الوصفه، كنشكر كل الاخوان والاخوات اللي الجدد والقدامى اللي كيساندوني وكيشجعوني في القناه ديالي، كنشكركم بزاف. ودابا غادي نبدا معكم الوصفه على بركه الله. اول مرحله غادي نقوم بها اخواني اخواتي، غناخذ هاد جوج ديال الموزات ديالي، غادي نقطعهم على شكل شرائح. من بعد اخواني اخواتي غادي ناخذ هاد الميكسور، وغادي نحاول انني نحصل على واحد البيوري ديال البنان. هانتوما اخواني اخواتي كيف ما كتشوفوا، من بعد ما حصلنا على هذه النتيجه هذه على شكل بيوري، غادي نمروا للمرحله الاوليه. غادي ناخذ هذا البسكوي ديالي، غادي نحطوه في واحد الخلاط. يعني ما غاديش نحتاج، ما بغيتش النتيجه نحصل على دقيق، يعني يكون البسكوي شويه عندي خشن. من بعد اخواني اخواتي باش ما غاديش يكون التسجيل فيه الصوت، غادي نفرم هذا البسكوي ديالي، ومن بعد غادي نرجع معكم باش نوريكم النتيجه اللي حصلت عليها. كيف ما كتشوفوا اخواني اخواتي، هذه هي النتيجه اللي حصلت عليها ديال هذا البسكوي ديالي. يعني باقي فيه هكا على شكل خشن، يعني ما غيكونش مزوج على شكل دقيق. من بعد غادي نجمع هذا الخليط ديالي، وغادي نمشي معكم طريقه التحضير ديال هاد التحليه هذه، الشكل ديالها كيفاش كيجي. من بعد ما غادي نجمع هاد العجين تاعي، غادي نرجع معكم اخواني اخواتي. كيف ما كتشوفوا اخواني اخواتي، من بعد ما بديت كنجمع هاد البسكويت تاعي مع الموز اللي كنت فرمته، غادي نضيف ديك الملعقه ديال الكاكاو، وغادي نمزج الخليط ديالي. من بعد اخواني اخواتي ما غنمزج هاد الخليط ديالي، غادي نمشي باش نصاوب معكم الكريمه ديال هاد التحليه هذه، وغادي نخلي هاد البسكويت ديالي يرتاح
حتى نعاود نرجع ليه. هانتوما اخواني اخواتي غادي نقوم بتحضير الكريمه. كناخذ واحد 200 غرام ديال كريم تشيز وكنضيف له العسل كيف ما كتشوفوا. من بعد اخواني اخواتي غادي نحاول نطرب هاد الكريم تشيز تاعي. كنحط على الكريمه كيف ما كتشوفوا. غادي نكمل هاد العسل ديالي. وغادي نعاود نمزج هاد الخليط تاعي. كيف ما كتشوفوا اخواني اخواتي هذه هي النتيجه تاع هذه الكريمه تاعي. كنحصل عليها على هذا الشكل هذا. دابا غادي نمر معكم اخواني اخواتي كيفاش غادي نصاوب هذه التحليه هذه. خليكم معايا. دابا اخواني اخواتي غناخذ واحد الورق تاع الزبده غادي نحطو فحال هكا. غادي ناخذ هاد الزبده السائحه غادي نرش واحد رشيشه. غناخذ البسكويت تاعي كيف ما كتشوفوا كيف ما قلت لكم مرتاح. من بعد غادي نحاول انني هاد البسكويت ديالي نديرو على شكل مربع، يعني تكون العجين عندي مدايره مربعه. بالنسبه للبسكويت اخواني اخواتي يستحسن انكم تاخذوا البسكويت اللي ما يكونش فيه كثره الحليب باش يجيكم البسكويت شويه حرش. كيف ما كتشوفوا شويه هاد البسكويت ديالي انا كيتلاصق في الايد. من بعد ملي غادي نبسط هاد العجين ديالي غادي نعاود نرجع معكم. كيف ما كتشوفوا اخواني اخواتي بسطت هاد العجين ديالي على هاد الشكل هذا. من بعد دابا غادي ناخذ ديك الكريمه وغادي نوضعها فوق منه. وغادي نحاول نبسط هاد الكريمه ديالي في هاد العجين ديال البسكوي مع العفو مع الموز. كيف ما كتشوفوا اخواني اخواتي من بعد ما ساليت الكريمه ديالي بسطتها على هاد. غادي ناخذ اخر مرحله بقى عندي هاد الطنجرين المندرين غادي نستوي بحال هكا.
ومن بعد اخواني اخواتي غادي نحاول انني نجمع هاد العجين ديالي. كيف ما كتشوفوا على هذا الشكل هذا. غنبقى مستمره على هاد العمليه حتى غادي نكمل طي ديال هاد التحليه هادي. من بعد اخواني اخواتي ديك الكريمه اللي بقات اللي كتخرج ليا على غادي نحاول انني نقادها. نتوما اخواني اخواتي من بعد ما جمعت هاد التحليه ديالي، ديك الكريمه اللي كانت كتخرج ليا هنايا درتها في الجوانب باش ما يكونش عندي الفراغ. دابا اخواني اخواتي غادي نوضع هاد التحليه في المجمد لمده زمنيه 4 حتى ل 5 سوايع، ومن بعد غادي نرجع معكم باش تشوفوا النتيجه تاع هاد التحليه. هانتوما اخواني اخواتي من بعد ما مرات 5 ديال السوايع في المبرد غادي نشوفوا النتيجه تاع هاد الديسير بالطنجرين كيف غادي نحصلوه. كما كتشوفوا اخواني اخواتي جمد هذا الحلو ديالنا. ودابا ما عليا غير غادي نقطعو ونوريكم النتيجه ديالو. هانتوما اخواني اخواتي كيف ما كتشوفوا غادي نقطعوه على شكل قطع. كيف ما كتشوفوا كيجيو رائعين. غادي نحطهم في طبق التقديم ومن بعد غادي نرجع معكم اخواني اخواتي. هانتوما اخواني اخواتي هذا هو الشكل النهائي ديال هاد الديسير او التحليه ديال المندرين. كيف ما كتشوفوا كتجي غزاله يعني بارده، كتجي بحال الايس كريم. كنتمنى اخواني اخواتي تكون عجبتكم هاد الوصفه تاع اليوم وتجربوها. وكنشكر كل الاخوان والاخوات الجدد والقدامى، وكنشكر كل واحد كيكتب لي التعليق ديالو وكيدعمني بالقناه ديالي اللي هي القناه تاعكم. وشكرا ومع السلامه.